Salam alaikum. من بعد ما شفنا les deux premières séquences dans le cadre de notre module ديالنا اللي هو la comptabilité générale. Les deux premières séquences اللي شفنا كانت première séquence sur certaines notions de base sur l'entreprise. شفنا la deuxième séquence qui était donc la comptabilité générale. شفنا la définition ديالها. اليوم غادي نشوفوا de nouvelles séquences اللي هما le bilan et l'analyse comptable des opérations de l'entreprise. Donc, en commençant par le bilan, définition et contenu. Le bilan est un document comptable que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an. Donc, كيف ما قلنا في la séquence اللي خاصة بلا comptabilité قلنا أنه هي الدور ديالها كدير l'enregistrement ديال كاع les opérations effectuées par l'entreprise. Donc, les opérations dans l'entreprise qui تسجلوا des documents. من بين هذوك les documents كاين واحد سميتو le bilan. هو اللي غادي نشوفوا اليوم. Donc, le bilan est un document comptable. واحد من les documents بزاف ديال la comptabilité que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an. يعني أن الشركة ولا المقاولة هي مجبرة أنها تنتجو ولا تصايبو على الأقل مرة واحدة في العام. Donc, il doit obéir à des normes de présentation légale. وقلنا أن في البريزونطاسيون ديالو وفي الشكل ديالو راه كاينين قواعد وأحكام اللي كتنظم التقديم ديالو، يعني كيفاش خاص يكون لو بيلون ديالنا. Donc, le bilan fait le point sur la situation du patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Donc, الدور ديال هذا لو بيلون هو كيعطينا لا سيتوياسيون دو باتريمون، يعني كاع داكشي اللي كتملك الشركة في واحد التاريخ محدد. يعني إلا قلنا مثلا خاصنا نصوبوه على الأقل مرة واحدة في العام، في هذيك المرة ملي كنمشيو نشوفوا مثلا لو بيلون دو لونتربريز، دونك كيعطينا لا سيتوياسيون دو باتريمون كاع داكشي اللي كتملك l'entreprise. Donc, il résume ce que possède l'entreprise et ce qui constitue l'origine de ce qu'elle possède. Donc, هو قلنا كيشكل كاع داكشي اللي كتملك l'entreprise ce qui constitue l'origine. ومنين جا داكشي مثلا l'entreprise عندها مثلا واحد un ensemble de moyens. Donc, كيعطينا les moyens des utilisations, كيعطينا حتى les ressources financières وكيعطينا les ressources matérielles. كاع دوك les ressources اللي عند الشركة سواء داكشي اللي كتملك الشركة وحتى دوك لوريجين منين جاوها، يعني الفلوس مثلا اللي خدات ولا اللي تسلفات ولا الناس اللي عطاو هذوك لي بيان دوك الشركة. دونك هذا هو الدور ديال لو بيلون. دونك خاصني نلقى فيه كاع داكشي اللي كتملك الشركة ومنين جابت داكشي. Donc, le bilan se présente sous forme d'un tableau divisé en deux parties. Donc, التقديم ديالو تيكون على شكل واحد الجدول مقسوم على جوج. Donc, فيه deux parties. La partie droite, donc اللي هو هذا على هذا الشكل هذا. Donc, la partie droite représente les ressources de financement de l'entreprise et dite passif. Donc, ملي كنتكلموا على la partie droite du bilan, on parle donc المصطلح ديال باسيف دو بيلون هو مصطلح دونك خاص بلا كونطابيليتي. دونك شنو كنبغيو نعنيو به هما لي ريسورس ولا لي زوريجين دونك لي استعمالات اللي كتملك الشركه. دونك كنهضروا على لو باسيف دو بيلون سي لا بارتي دروات دو طابلو، وكاين لا بارتي غوش كي ريبريزونت لي امبلوا دي ريسورس لوتيليزاسيون دي فون اي ديت اكتيف. يعني هنا قلنا عندنا لي ريسورس دو لونتربريز. دونك هذاك التقديم ديال لو بيلون ديالنا في هاد لا بارتي دروات غادي يجمع لينا كاع هذوك لي ريسورس اللي كتملك الشركه، وفي لا بارتي غوش فين الاستعمالات ديال هذوك لي ريسورس. يعني مثلا هنا عندي واحد راس مال ديال واحد المبلغ معين، وهنا كنسجل كاع هذوك لي زوبيراسيون اللي استعملت بداك الراس مال اللي عندي. دونك هذا هو لو بيلون دو لونتربريز. دونك هادو مصطلحات لو باسيف اي لاكتيف دو بيلون. لو باسيف كيجمع كاع لي ريسورس كاع مصادر دونك ديال التمويل بالنسبه للشركه، وهنا لاكتيف كيجمع لينا كاع الاستعمالات
d'utilisation اللي استعملنا هذوك les ressources. Le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif de l'égalité. Donc, le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses. يعني كاع هذوك المصادر قلنا اللي عندنا راه الاستعمال ديالهم تيكون في لوطر بارتي. يعني لي ميم ريشيس اللي كاين هنايا كنشوفو كيتوزع بطريقه اخرى في هاد لا بارتي gauche du bilan. C'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif, قلنا لي richesses هما هادو. يعني لو بيلون دونك شي حاجه سهله، عندنا واحد الجدول اللي هو مقسم على جوج كيقول لك انه في لا بارتي غوش غادي تسجل ليا كاع دوك المصادر مثلا ديال التمويل ديالك، كاع الناس اللي تقدر انها ما تعطيك السلعه ولا تعطيك فلوس ولا سجلهم ليا في لا بارتي غوش. وفي لا بارتي دروات غادي تسجل لنا الاستعمالات ديال دوك المصادر ولا ديال دوك الفلوس اللي خديتي، يعني ما الشركه كتاخذ الفلوس لا غير انها باش تستعملهم. دونك قلنا هذوك لي ريشيس كي سو تروف او باسيف سون ريبريزونتي، دونك هذوك اللي كاينين هنا راهم سون ريبريزونتي اوترومون دون لاكتيف، راهم مسجلين هنا. دونك ديما غادي يكون عندنا واحد التوازن، واحد المساواة ما بين لا بارتي غوش et la partie droite et la partie gauche du bilan. دونك غادي نبقاو خاصنا نلقاو ديما في لو بيلون ديال لونتربريز اي بيلون خدينا خاصنا نلقى لاكتيف ايغال باسيف، ولا بمعنى اخر لو باسيف ايغال لاكتيف. يعني كناخذوا في الاول هذوك المصادر ديال مثلا التمويل وكنشوفوا الاستعمالات ديالهم في لي زاكتيف. دونك وهاد جوج مصطلحات قلنا هما مصطلحات خاصين بلا كونطابيليتي. Le système comptable classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et le passif par ordre d'exigibilité croissante. Donc, je ne sais que le système comptable, يعني قلنا حنا في الأول أنه le bilan de l'entreprise راه un document وإلا بغيت نصاوب داك لو دوكيمون ديالي دونك خاصني نحترم بعض القوانين. دونك هذوك القوانين اللي قلنا هي إجبارية. هاد لو سيستيم كيعطيني كو لي زومبلوا دو لاكتيف، يعني ملي كنقول امبلوا راه كنهضر على لي زاكتيف، يعني استعمال هادو لي زومبلوا دو لاكتيف هما كلاسين بار اوردر دو ليكيديتي كروسونت. دونك اشنو كنبغيو نعنيو بهادي؟ قلنا في التقديم ديال لو بيلون ديالنا تيقول لك في لا بارتي غوش اللي هي لاكتيف دو بيلون غادي تسجل ليا كاع لي زومبلوا اللي درتيهم. دونك متفقين لحد هنا غادي تسجل ليا كاع لي زومبلوا اللي سجلتيهم في لا بارتي غوش، ولكن باغ اوردر دو ليكيديتي كروسونت، يعني انه كنرتبوهم باغ اوردر دو ليكيديتي. كنشوفوا هادوك مثلا الاستعمالات، مثلا شديت واحد راس مال حطيته في البنكه ولا درته في لاكيس ولا شريت به مثلا واحد ماتيريال دو ترونسبور. دونك هادوك لي زوبيراسيون كنكلاسيهم باغ اوردر دو ليكيديتي كروسونت. قد ما كانت واحد الحاجه دونك داك الاستعمال ديال مصدر التمويل قد ما كان انه تقدم لي دي ليكيديتي دونك كنديرو لتحت. وهادوك لي زوبيراسيون دونك اللي مثلا ما كيبينوش ليا الفلوس دونك كنديرهم الفوق. مثلا انا بغيت نصوب الشركه ديالي، مثلا مشيت خلصت شي وراق بغيت نصوب شي وراق، دونك هذوك الوراق ما كيعطيوناش ولا ما كيمثلوش ليا واحد ليكيديتي، دونك هما ماشي على شكل فلوس. دونك هادو كنحطهم الفوق حيت هما اقل وحدين من ناحيه ليكيديتي بالنسبه ليا. دونك ومن بعد كنبدا نازل اوبيراسيون باوبيراسيون حتى كنوصل للاخر اللي هما لا كيس ولا بنك. دونك ملي كنذكر لا بنك ولا لا كيس ولا لي كونت تشيك بوستون دونك هادوك خاصهم يكونوا لتحت ديال لو بيلون. بالنسبه لو باسيف باغ اوردر ديكزيجيبيليتي كروسونت، دونك حتى هو عنده قانون كيقول لك ان الترتيب ديال دوك لي زوبيراسيون ديال هذوك المصادر التمويل ديالك دونك خاصهم يتكلاساو بالنسبه
par ordre d'exigibilité croissante. يعني قد ما هذوك الناس اللي عطاوني مثلا مصدر ديال التمويل سواء تيكون فلوس دولي ولا فلوس اكسترن، يعني الناس اللي كتعطيني دوك مصادر التمويل. دونك الناس اللي مثلا غتعطيني مده كبر عاد غادي نرد ليها الفلوس، دونك كنكلاسي من الفوق. والناس مثلا اللي خاصني نرد ليهم مثلا دوك الفلوس في اقرب مده ممكنه، دونك كنديرهم في اللوبا دو بينو، يعني كنكلاسي من تحت. دونك هادشي اللي كنبغيو نعنيو من خلال الجمله هادي. دونك لا ليكيديتي étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformé en monnaie. Donc هنا الشرح ديال qu'est-ce qu'on veut dire par une liquidité ديال le bien. دونك واش هو تقدر ترانسفورمي ليا اون موني، كيف ما قلت ان هذوك الوراق مثلا ملي كنبغي نصاوب الشركه ديالي كنحتاج شي وراق، كنحتاج مثلا بعض المصالح. دونك هادو واش غادي ترانسفورمي ليا اون موني ولا لا؟ دونك الا كانوا لا ولا مثلا على ابعد مده ممكنه كنديرهم الفوق. لي بيان لي موان ليكيد سون كلاسي اون او تيل كو. دونك هما هادو اللي ذكرنا لي فري دو كونستيتيسيون، هما قلنا دوك بعض الاوراق ولا اللي كنستعملوهم. لي تيغان مثلا الشركه كتشري بعض الاراضي، دونك هي الغايه من شراء ديك الارضيه مثلا راه ماشي باش تبيعها ولا مثلا بغات تستعملها. دونك هنايا هادي كنكلاسيهم ما بين لي زوبيراسيون لي موان ليكيد، يعني ما كيدخلوش في لي ترانزاكسيون دو لونتربريز. كاين لي كونستركسيون دوك البنايات اللي كدير لو ماتيريال الفون كوميرسيال. دونك هاد ليكزامبل ديال هاد لي زوبيراسيون كنحطهم من فوق ديال لو بينو. Les créances et les stocks sont classés ensuite et les biens les plus liquides sont classés en bas du bilan. Donc les créances هما هادوك الفلوس ولا اللي الشركه كتسالم الكليان ديالها. دونك الشركه كتسالم واحد الكليان، يعني راه في واحد المده قصيره خاص يرد ليها مثلا واحد المده ديال 3 شهور ولا 4، دونك كيرد ليها الفلوس ديالها. دونك الا قارنا المده ديال لي كريونس مع المده مثلا ديال لي فري دو كونستيتيسيون غادي نلقاو بلي هادي بلي ليكيد كو لي فري دو كونستيتيسيون. دونك السيستم كونطابل تيقول لي ان هادو هما لي موان ليكيد يتكلاساو الفوق، من بعد اللي فيتينهم درجه مثلا هما لي الكريونس لي ستوك. دونك ستوك حتى هو ديالي تنكون حاطو غير باش نبيعو، يعني غادي يتباع في واحد المده قصيره. عاد من بعد كيجيونا لي بيان لي بلو ليكيد هما اللي كيجيو لتحت سون كلاسي اون با دو بيلون تيل كو. دونك الفلوس اللي كاينين في لا بنك وفي لا كيس وفي لي كونت اي تشيك بوستو. هنا غادي ندوزو لا بارتي دو باسيف. دونك خاصنا نفهمو كيفاش لو كلاسمون دو باسيف. L'exigibilité étant la date qui sépare une dette du moment de sa naissance au moment de son remboursement, l'échéance. Donc, هذا هو الشرح ديال مصطلح l'exigibilité. Étant la date qui sépare une dette، يعني حتى هو كيقول لك شوف المدة اللي كتفرق ما بين دونك هذيك الفترة اللي خديتي فيها مثلا الفلوس donc de sa naissance au moment de son remboursement، وانت خاصك ترد ولا ديك ليشيونس هو التاريخ اللي كيجي باش خاصني نرد الفلوس. دونك حتى هو قالوا لنا انه اوردر ديكزيجيبيليتي كروسونت، يعني قد ما كانوا الناس كيعطوني مده اكثر دونك كنكلاسيهم الفوق ديال لو بيلون، وقد ما كان مثلا عاطيني مده قصيره انني باش نخلص داكشي اللي عليا دونك كنديرو في لو با دو بينو. لي دات لي موان اكزيجيبل هما هادو لي موان يعني اقل سون سيتويي اون او دو باسيف دو بينو. دونك لو كابيتال بحال راس مال ديالي، يعني راس مال دونك كيبقى معايا مده طويله. لي زومبران لي دات دو فينانسمون يعني كاع الكريديات اللي كناخذ من ابناك وتكونوا عندهم مده طويله باش نرجعها. Par contre, les dettes les plus exigibles, donc les dettes les plus exigibles, هما les dettes اللي خاصني نرد في أقرب وقت ممكن sont situées en bas de bilan. Donc, système comptable تيقول لنا أننا خاصنا
نكلاسيهم في لو با دو بيلون. لي دات فورنيسور دونك الناس اللي كتعطينا السلعه، دونك يعطينا واحد المهله كيف ما مثلا المقاوله كتعطي الكليان ديالها واحد المهله ديال 3 شهور، كاين حتى لو فورنيسور كنبغيو نشريو من عنده السلعه كيعطينا مثلا واحد المهله ديال شهرين ولا 3 شهور باش تخلصوا. كاين اللي دات اونفيرس، هذوك الفلوس اللي كيسالونا لا سي ان اس اس لا روتريت، هذوك الصندوق ديال الضمان الاجتماعي وديال التقاعد ديال لاسورونس. دونك هذوك الصناديق اللي خاصني في واحد الفتره وجيزه خاصني نخلصهم، دونك حتى هما تيشكلوا ليا لي دات لي بلي اكزيجيبل. دونك هنا غادي نشوفوا ابليكاسيون. دونك من خلال هادشي اللي شفنا الفوق خاصنا نشوفوا ان اكزامبل ديال لو دوكيومون كونطابل اللي هو لو بيلون ديال لونتربريز. دونك لحد الساعه قلنا انه اون فوا على الاقل خاص يكون اون فوا باغ ان، وقلنا انه كيعطينا لا سيتوياسيون دو باتريمون دو لونتربريز في واحد التاريخ معين، دونك يعطينا داكشي اللي كتملك. وقلنا ان لو سيستيم كونطابل كيفرض علينا كيفاش نكلاسيو لي زيليمون دو بيلون. شفنا انه كاين دو بارتي، كاينه لا بارتي دغوات اللي هي لو باسيف، دوك لي ريسورس دو فينانسمون كنحطوهم وقلنا كيفاش لو كلاسمون دي زوبيراسيون. وشفنا لا بارتي غوش دو بيلون اللي هي لاكتيف، وقلنا هي الاستعمالات ديال هذوك لي زوبيراسيون اللي كاينين في الباسيف، وتا هما شفنا لو كلاسمون ديالهم. دونك ليكزامبل سي كو لو 1 دونك ان في واحد السنه معينه، دونك هذا هو التاريخ. دونك هاد لونتربريز décide de créer son entreprise. Donc, il y a une personne donc, qui s'appelle Himal, donc décide de créer son entreprise. Il apporte une somme globale de 400 000 dirhams, dont 280 000 dirhams déposés en caisse et le reste en banque. Donc, هذه واحد الصيرورة اللي هي عادية بالنسبة لأي personne donc بغا créer son entreprise. Donc, باش نكريو une entreprise, donc il apporte une somme globale قلنا كيحط واحد راس مال ديال 400 000 درهم. دونك هذيك 400 000 درهم 280 منا كيديبوزيها في لاكيس، كيحطها في لاكيس، ولو ريست كيحطو في لا بنك. دونك بروميير كيسيون سي كو كال سون لي ريسورس اي لي زامبلوا. دونك من خلال هاد لوبيراسيون راه كيبان لي ان الريسورس ديالي هو لو كابيتال اللي بهذا المبلغ، والاستعمالات ديالها دونك شنو دار بهذا المبلغ 280 حطها في لاكيس. دونك هذه اون اوبيراسيون ديال لاكتيف، والباقي حطو في لا بنك، هذه حتى هي اوبيراسيون لاكتيف، والتوتال ديالهم هو لو كابيتال خاصو يتحط في لو باسيف. دونك بروميير كيسيون شنو هما لي ريسورس اي لي زامبلوا. دوزيام كيسيون سي بريزونتي لو بيلون. دونك خاصنا نصوبو لو بيلون ديال هاد لونتربريز. دونك لا سوليسيون كوم سويت. لا ريسورس قلنا هما لابور جلوبال اللي هو 400 000 درهم، يعني ديك الفلوس اللي حط داك لا بيرسون. لي زامبلوا شنو دار بهم اون سوم ديبوزي اون كيس، حط واحد 280 000 درهم في لا كيس، والباقي ديال 120 000 درهم حطو في لا بنك. دونك هنا نقدر انني نقدم نبريزونتي لو بيلون دو لونتربريز في داك التاريخ. دونك قلنا ان لو بيلون كيعطينا شنو كتملك الشركه. دونك هنا كيبين لي بانه هاد لونتربريز عندها واحد راس مال ديال 400 000 درهم سو فورم دو كابيتال. دونك ليوتيليزاسيون ديال 400 000 درهم هما هادو. دونك هاد المبلغ حطو في لاكيس والمبلغ الاخر في لا بنك، والتوتال قلنا ديما انه تيكون متساوي، توتال ديال لاكتيف ايكال توتال دو باسيف. Les éléments constituant une maison de commerce se présentent ainsi au 1.1 donc 98. Donc هذا un autre exemple. Les ressources, donc هنا عطاونا les ressources. Emprunt auprès des établissements de crédit. Donc هذا واحد القرض دونك من واحد مؤسسه ديال التمويل مثلا من البنكه 200 000 درهم. هنا لو كابيتال
عطاونا علامة استفهام، يعني حنا اللي خاصنا نحسبوا. بالنسبة لي زومبلوا دونك كاين ان ماتريال دو 3 مليون دو درهم، يعني شرينا واحد الماتريال بهذا المبلغ. لا مارشانديز دونك البضاعة ديالنا دونك تشرات بواحد المبلغ، هذا المبلغ 1 مليون و 100 ميل درهم تا هو تحط في لا بنك، و 300 ميل درهم تحطات في لا كيس. دونك لا كيسيون سي présenter le bilan de cette maison de commerce et calculer le montant de son capital. دونك هنا شنو اللي خاصنا نديرو؟ خاصني نصوب لو بيلون دو لونتربريز، وغتبقى خاصني هاد الخانه ديال لو كابيتال. دونك بالنسبه لي ريسورس هما باينين، عندنا بروميير ريسورس اللي هو لونبران، دونك لو كابيتال ديالي حتى هو، وها هو لو توتال دو لاكتيف اللي غادي خاصني ندير غير لاديسيون، يعني المجموع ديال هاد المبالغ. دونك نقص منهم هاد المبلغ ديال لونبران باش نحصل على المبلغ ديال لو كابيتال. دونك فوالا لا سوليسيون. لو بيلون فهاد لا دات دوني عندنا قلنا لي زوبيراسيون ديال لاكتيف ديما كنشوفوا انهم كلاسين باغ، قلنا باغ اوردر دو ليكيديتي كروسونت. بالنسبه للماتيريال دونك كتجي من وراها لا مارشانديز لا بنك اي لا كيس. دونك لو توتال سي 5 مليون 300 ميل. شنو عندي هنايا؟ دونك عندي لومبران هذاك القرض اللي خديت دونك 200 ميل درهم. لو كابيتال باش نعرف شحال خاص هاد لابارتي توتال هنا خاصني نلقى هنا، اذا شحال خاصني على 200 ميل درهم؟ خاصني 5 مليون 100 ميل درهم اللي هو تيشكل ليا لو كابيتال posé par cette maison de commerce. Donc, d'abord, nous la présentation du bilan d'après le plan comptable marocain. Donc, هنا شفنا في الأول ديما بأنه la présentation راه كاين واحد لو كود ولا un plan comptable marocain donc كيعطينا كيفاش أننا نعطيو le bilan ديالنا. Les entreprises sont tenues à respecter une présentation normalisée du bilan. دونك باش كنعرفوا ان راه كاع الشركات كاع لي زونتربريز راه كيخدموا قواعد اللي كيخدموا بدي كود اللي سون اونيك، دونك قانون كيطبق عليهم كاملين. نورماليزي دو بيلون كي سانسبير دو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونتابل. بالنسبه لو بيلون ديالنا دونك هنا غادي يبانوا لينا دي زيليمون جداد حتى هما غادي نشرحوهم. اللي مهم اللي قلنا ان لو بيلون donc décompose en deux parties. La partie droite il y a le passif, la partie gauche il y a l'actif. Donc هو فيه 5 classes. Donc première classe كيجمع كاع لي زوبيراسيون اللي كيدخلوا ضمن هذا لو فينونسمون بيرمانون، يعني داك التمويل دائم اللي تيكون كبر من عام. دونك اكثر من عام باش خاصني مثلا انني نرد الفلوس ولا اي مصدر ديال التمويل اللي تكون متاح بالنسبه ليا. ومثلا كاع الا انه كان شي واحد كيسالني فانه كيعطيني واحد المده ديال اكثر من عام. دونك كاع دوك لي زوبيراسيون كنسجلهم هنايا. دونك وهنا في لو بلان كونطابل كيتسموا لي زوبيراسيون دو لا كلاس 1 دو لا كلاس 1. دونك بالنسبه لا كلاس 2 هنايا قلنا هذوك الاستعمالات ديال لو باسيف نسجل كاع لي زوبيراسيون اللي هما هذوك لي زومبلوا، كاع دوك الحوايج مثلا اللي كنشري والاستعمال ديالهم تيكون بالنسبه للشركه خلال واحد المده تا هو اللي اكثر من عام. دونك كنسجلهم هنايا. دونك هنايا لا كلاس بروميير، هنا لا دوزيام كلاس، لا تروازيام كلاس اللي كيسابيل لاكتيف سيركولون اور تريزوري، يعني هنا كيجيو هذوك لي ستوك قلنا ولي كريونس اللي اقل من عام، يعني كاع دوك لي زومبلوا اللي كدير الشركه كاع دوك لي زوبيراسيون التعاملات ديالها. وهما مثلا انا خديت مصدر ديال فلوس من هنايا وشريت به السلعه ان ستوك دو مارشانديز، وهذاك لو ستوك هو ديستيني ا اتر فوندي دونك دون اون بيريود كي موان دون اني، يعني
خاصو يتباع في أقل من سنة، دونك كنسجل هذوك لي زوبيراسيون هنا. لا كلاس 4 قلنا هنا أي واحد ولا أي أورغانيزم عطى للشركة مثلا فلوس ولكن في خلال واحد المدة اللي هي أقل من عام. وبالنسبة لا 5e كلاس دو بينون دونك se partage entre les deux parties. دونك هنايا قلنا هنا كيعطيني مصادر ديال التمويل وهنا الاستعمال ديالهم، يعني مثلا أنا مثلا هنايا تسلفت هنا غادي نحطهم في لابونك. دونك هنايا كاين واحد الشرح اللي هو ديطايي أكثر. كيقولنا أن لو باسيف il subdivise en 3 grandes masses هما هادو les masses première masse, deuxième et la troisième. Financement permanent, passif circulant hors trésorerie, trésorerie du passif. Le financement permanent comprend les sommes qui appartiennent aux propriétaires de l'entreprise. Donc, il y a qui s'agit de flous, les binations le propriétaire de l'entreprise. يعني مالك الشركة حتى هو تيكون رأس المال ديالو. Ce sont les capitaux propres, les apports en capital et les sommes correspondant à des dettes plus d'un an. يعني سواء كانوا فلوس ديالك ولا دي كريدي دي ديت ولكن مدة يعني المدة باش أن ترجعهم تتكون أكثر من عام plus d'un an. Les emprunts, les fournisseurs d'immobilisation. هاد لي فورنيسور ديموبيليزاسيون مثلا واحد فورنيسور باع ليا واحد الارض، واحد بيرسون باع ليا واحد الارض في الخلاص ديالها مثلا خاصني نخلصو كيدير معايا 5 سنين مثلا باش نعطيه الفلوس ديالو. دونك كنسجلو في هاد بروميير كلاس اللي هو لو فينانسمون بيرمانون. Ce sont des dettes de financement. Il comprend toutes les ressources qui sont durables à la disposition de l'entreprise. Donc, la classe, c'est là, elle comprend toutes les ressources, soit des propriétaires, soit des dettes de financement, ou durables à la disposition de l'entreprise. Durable, yani durée, أكثر من عام. Le passif circulant hors trésorerie, يعني كاع مصادر ديال التمويل ما داخلينش فيهم لا تريزوري مثلا لا بنك ولا كيس وداكشي، وبليتو غير لا بنك مثلا الكريدي ديال لا بنك ما كندخلوهمش هنايا اور تريزوري. دونك هنا كنتكلموا غير على لي بيرسون مثلا اللي كيعطيونا السلعه ولا دوك مثلا ولا الناس اللي كيتسالونا فلوس. Il comprend les sommes dues à des tierces. هادو دي تيرس هما الشركاء، دونك الناس اللي كتعامل معهم الشركه. Les personnes extérieures de l'entreprise et qui ont des relations avec elle, les créanciers de l'entreprise lorsque ces dettes sont nées à intervalles moins d'un an. Donc, أي واحد تعامل مع الشركة وحط مثلا عطاها واحد مثلا إما باع ليها السلعة يا إما عطاها فلوس يا إما أي حاجة والمدة ديال الاسترجاع ديالها خاصها تكون أقل من عام، دونك كنكلاسيهم في هاد الكلاسين. Ce sont des dettes du passif circulant hors trésorerie. Les dettes fournisseurs, الناس اللي كتشري من عندهم السلعة. Les fournisseurs effet à payer créditeurs. دونك كاين الناس كتحط لينا حتى هي السلعة وكنخلصوهم من بعد. بالنسبة لا تريزوري باسيف لا كلاس 5. Ce sont les sommes dues à des banques. دونك هنا أي فلوس كناخدهم من البنكة، دونك السلف اللي كناخدو من البنكة وكيكون حتى هو المدة ديال الاسترجاع ديالو دونك أقل من عام. La partie gauche du bilan, c'est l'actif est subdivisé en 3 grandes classes. L'actif immobilisé, l'actif circulant hors trésorerie et la trésorerie active. بالنسبة l'actif immobilisé, donc la deuxième classe qui se situe dans la partie gauche du bilan, comprend l'ensemble des biens et des droits qui ont pour vocation de rester durablement dans l'entreprise. Donc هنا كيقول لك أي حاجة شريتيها، أي حاجة خداتها من الشركة، هادو لي زامبل وحنا دابا كنهضروا على لي زامبل ما كنهضروش على لي زوريجين دو فينانسمون. دونك أي حاجة خداتها الشركة ولا دونك استعملاتها
والديغي ديالها لا ديغي ديالها كتكون اكثر من عام. ديغابلومون يعني ديما كنهضروا انه شي حاجه اكثر من عام. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، دونك هذا المصطلح ديال ايموبيليزي، دونك شي حاجه ايموبيل الكونترير ديالها اللي هو موبيل ولا موبيليزي. موبيليزي هي غادي مثلا في مصطلح الكونطابل، دونك في لو لونغاج كونطابل on parle de quelque chose qui est immobile, c'est quelque chose qui est destiné à être utilisé dans plus d'un an. Donc, شي حاجة أكثر من عام. Et les choses qui sont mobiles, donc هما اللي كنكلاسيهم في l'autre classe لشي حاجة أقل من عام. دونك هذه هي لا كلاسيفيكاسيون. كاين دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، قلنا حنا ان سميناهم دي زيموبيليزاسيون علاش؟ لانهم ديستيني ا اتر ريستي دون لونتربريز دونك دون une période qui est supérieure d'un an. اون نون فالور علاش؟ لانهم مثلا واخا نبغي نبيعهم، واخا تبغي تبيعهم للشركه دونك ما عندهم حتى قيمه. كاينين شي اوراق ولا مثلا اللي ضروريه باش اننا مثلا ننشا اون انتربريز ولا مثلا باش نبني واحد الحاجه ولا هذه، دونك حتى هما كنسجلهم حيت راهم استعمار. راني انا مثلا بغا نصاوب واحد الورقه راني خلصت عليها فلوسي، ولكن الا بغيت نبيعها راه اون نون فالور، راه ما عندها حتى قيمه. كاين دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل غير ملموسه، لو كونترير ديالو اللي هي كوربوريل، بحال لو فون كوميرسيال، بحال هذوك العلامات التجاريه ديال الشركه، دونك كنسجلهم هنايا. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هنا فين كيتسجلوا هذوك لي ماتيريال دو ترونسبور. دونك الشركه كتشري واحد الكاميون مثلا باش تليفري السلعه، باش تبقى توصل السلعه ديالها، دونك هذاك الكاميون راه ما كيدخلش في ستوك، ان ماشي شاريها باش تعود فيه البيع، مي كيدخل في لي زيموبيليزاسيون، دونك خاصو يبقى يتستعمل ديما او سان دو لونتربريز. كنسميو كوربوريل يعني عنده لو كور ديالو، يعني شي حاجه ملموسه. وكاين لي زيموبيليزاسيون فينانسيير، هادو هنا كيتجمعوا هذوك مثلا دوك الاسهم اللي كتشري الشركه، مثلا واحد الحصص ديال الاسهم كتشريهم في واحد الشركه اخرى، دونك وكل عام مثلا كيبقى يدخلوا ليها ارباح، دونك الشركه خداتهم ماشي باش تبيعهم مثلا هذا العام، مي باش تبقى تستافد منهم ديما، دونك كنسجلوهم هنايا لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. بالنسبه لاكتيف سيركولون اور تريزوري، هنا قلنا كيجيو لي زوبيراسيون اللي كدير الشركه واللي عندهم اون ديغي قل من عام. comprend l'ensemble des biens et des droits qui ne sont pas destinés à rester durablement. Donc قلنا شنو كنفرقوا ما بين هاد deuxième classe et la troisième, c'est la durabilité. Donc هادو كاع ne sont pas destinés à rester durablement dans l'entreprise, c'est-à-dire ils ont une durée inférieure à une année. Ils se composent des stocks، مثلا بحال لو ستوك ديال لونتربريز شنو كدير به، دونك تاخذو وخلال واحد المده قصيره دونك تعود فيه البيع. دي كريونس دو لاكتيف سيركولون، دونك دوك التعاملات ديالها مع لي كليون، كاع الفلوس مثلا اللي كتسال الكليون ديالها كيتسجلوا هنا. لي تيتر فالور دو بلاسمون، وكاينين شي اسهم ديال شي شركات اللي مثلا هما مخالفين على هادو سون سوبيريور دي ناني، وكاينين شي وحدين اللي مثلا كتشري واحد اسهم ونقدر نعاود نبيعهم في مده قصيره، دونك كنسجلهم هنايا. بالنسبه لا تريزوري اكتيف، شي حاجه اللي عندها علاقه بلا تريزور يعني الخزينه، يعني شي حاجه اللي هي بلي ليكيد. كاع لي زوبيراسيون ديال اللي فيهم ليكيديتي، دونك لو سيستيم كونطابل تيقول لنا اننا نسجلهم هنايا. ال كومبرون لي ديسپونيبيليتي، دونك شي حاجه ديسپونيبل يعني محتاج ان فلوس كتلقاهم هنايا. اي لي ليكيديتي دو لونتربريز، لي زافوار اون بنك، داكشي اللي في لا بنك، et les comptes chèques postaux, les espèces en caisse, donc le flux اللي عندنا في la caisse de l'entreprise. هنا un exercice d'application. Le chef comptable des établissements Armatal dans lesquels donc vous effectuez un stage au poste d'aide comptable vous remet les documents suivants. Donc هنا عندنا واحد le bilan d'une entreprise. Donc شفنا la répartition ديالو، la partie droite il y a le passif, partie gauche l'actif. شفنا les classes، donc le classement هو راه مرتب، financement permanent، من بعد كيجي passif circulant. بالنسبه لهاد لونتربريز ما عندها حتى ايليمون داخل
في تريزوري باسيف. بالنسبه لي زيليمون داكتيف ها هو البيلون ديالها. لي زاكتيف قلنا ايموبيليزي هذوك لي تيران لي كونستركسيون ماتيريال دو ترونسبور ماتيريال دو بيرو هادو شي حاجه سوبيريور دان نو ها هي مسجله هنايا. بالنسبه لي موان دان نو ستوك ودوك فلوس الكريونس كليون ها هما مسجلين هنا. تريزوري اكتيف شي حاجه اللي هي ليكيد دونك اون بارل دو لا بانك اي دو لا كيس. دونك عاطينا بعض المعلومات عاطينا دونك فراغات باش اننا دونك نحسبوهم. دونك لاكتيف ايموبيليزي قال لك دونك لو مونطون ديالو 100,000 درهم يعني لو مونطون ديال هادشي كامل راه 100,000 درهم. هنا عندنا دي رونسينيومون باش اننا نحسبوا باش الا بغيت مثلا نعمر هاد الفراغات. عندنا لو كونت ماتيريال مثلا هاد الماتيريال de transport représente 20% de l'actif immobilisé. يعني هذا الماتيريال دو ترونسبور كيساوي ليا مثلا 20% ديال هذا المبلغ. دونك كندير نسبه مئويه وكنحط لو مونطون ديالها هنا. لو كونت ماتيريال دو بيرو représente 1 sur 10 de ce dernier. يعني كيشكل ليا 1 sur 10 de du montant 100,000 درهم. دونك حتى هو غادي نحسبو ونحطو هنا. دونك بالنسبه لاكتيف سيركولون هو عاطينا هنا لو مونطون ديال 46,000 واخا هاد ليكزارسيس فيه واحد الخطا. دونك عاطيني لاكتيف سيركولون هادو بجوج خاوين دونك وكيعطيني دي رونسينيومون. دونك شنو خاصني ندير غير حسابات بسيطه دي كالكول سامبل دونك نعمر هنايا. دونك بالنسبه لي كيسيون ديال هاد ليكزامبل سي calculer le montant des éléments qui manquent dans le bilan et établir le bilan de fin d'exercice. بالنسبه لهنا في هاد لو بيلون شفنا واحد دونك واحد ليليمون اللي هو جديد اللي هو لو ريزولتا دو لونتربريز. دونك قلنا مثلا لونتربريز فواحد لا دات دوني ياك خدات مثلا هاد دارت هاد لي زيليمون ديال دو فينانسمون ودارت ان اونسومبل دوبيراسيون. دونك الشركه ملي كدير لي زوبيراسيون راه ضروري كتخرج بواحد الربح. هنا كيخرج لينا لو توتال د لاكتيف خاصو يكون مساوي مع لو توتال باسيف. دونك هذيك لا ديفيرونس اللي كاينه الديفيرونس اللي كنلقى كنسجلوها في لي ريزولتا يعني النتيجه اللي دارت الشركه واش سواء الا كانت ايجابيه دونك راه بينيفيس راه هما ارباح. بحال هاد ليكزامبل دايرين لنا ريزولتا بيرت يعني هاد لا بارتي ديال لاكتيف التوتال ديالو غنلقاوه صغر من لو توتال دو باسيف و لونتربريز دارت واحد الخساره اللي كتقدر ب 15,000 درهم. دابا غادي ندوزو الفارياسيون دان بيلون. لي زوبيراسيون موديفيو لو بيلون حيت اي اوبيراسيون دارت الشركه راه كتموديفي لنا لو بيلون. لو بيلون قلنا كيعطيني لو باتريمون دو لونتربريز داكشي اللي كتملك اون اونتربريز فواحد لا دات دوني. يعني انا درت لو بيلون ديالي اليوم غدا راه يقدر يتبدل. علاش؟ الا درت شي اوبيراسيون اخرى جديده راه كيبدل ليا لو بيلون كامل. دونك la situation de l'entreprise exprimée par un bilan n'est valable qu'à la date de ce bilan. يعني هذاك لو بيلون صالح ديك المده فين شفتيه ولا فين تصاوب. دونك من بعد toute opération effectuée par l'entreprise modifie le bilan. دونك اي اوبيراسيون درناها راه كتغير لنا لو بيلون de l'entreprise. دونك نشوفوا exemple. À la date donnée, un commerçant a créé son entreprise en apportant 100,000 dirhams de fonds propres et empruntant 60,000 dirhams supplémentaires. Il a déposé 140,000 en banque et le reste en caisse. Donc, travail à faire, présenter le bilan au 15-10-92 de ce commerçant. Donc, هنا هذه première opération اللي هي simple اللي هي اللي شفنا الفوق ان عندنا واحد الكوميرسون دار اون اونتربريز ديالو خاصنا نصوبوا لو بيلون ديالو. دونك البيلون قلنا انه ابورت واحد 100,000 درهم اللي هو
قلنا لو كابيتال ديالو فون بروبر لي فون بروبر هو الراس مال ديالو هو خاص به زائد انه خدا واحد القرض مثلا من عند البنكه ب 60000 درهم سوبليمونتير دونك هذه حتى هي غادي نسجلها في لو باسيف دو بينو il a déposé 140000 دونك من هاد المصادر اللي عنده ديال الفلوس حط واحد المبلغ ديال 140000 اون بنك et le reste en caisse. Donc, شفنا شنو هو المطلوب منا قال لك le 15 11 92 ce commerçant achète un fonds commercial à 60 000 dirhams, du mobilier à 8 000 dirhams, des marchandises à 30 000 pour payer tous ses achats. Le commerçant retire l'argent de la banque. Donc, هنا دازنا les variations du bilan يعني في هاد لا دات دوني كان عندنا لو بيلون فيه غير هاد لي زوبيراسيون في لوتر دات زاد دي زوتر اوبيراسيون اللي تاهما خاصنا نسجلو دونك بالنسبه لا دات الاولى ها هو لو بيلون سامبل قلنا انه عنده ان كابيتال دو 100000 درهم زاد دار واحد ان امبران دو 60000 درهم دونك une somme de 140000 dirhams حطها في لا بنك et une somme de 20 000 dirhams en caisse. Donc le total 160 000. Donc هنا on ne parle pas du bénéfice. كنا قلنا شفنا انه كيتزادوا دي ريزولطا سوا دي بيرت ولا بينيفيس هنا مازال ما بداتش لاكتيفيتي هذا دونك هذا مثلا هو لو بروميير جور اللي دار يلاه صوب اون انتربريز دونك ملي داز ان موا دونك ما بين شهر 10 وشهر 11 دونك خاصنا نعطيو لو نوفو بيلون هاد لو نوفو بيلون qui comporte de nouvelles opérations راه دار دي زوبيراسيون جداد دونك لو كابيتال كيبقى هو لو ميم و لومبران دونك هذاك الكريدي مازال قلنا كيبقى دونك دار ان فون دو كوميرس المبلغ ديالو اللي هو 600000 وهنا كاين واحد الخطا دونك خاصو يكون 60000 درهم le mobilier 8 000 dirhams, les marchandises donc 30 000 dirhams, la banque c'est 42 000 dirhams et la caisse c'est 2 000 dirhams. Donc le total reste le même. وهاد les opérations جداد اللي دار donc عطاونا واحد renseignement في ليكزامبل ولا في التمرين قال لنا ان باش يدير هاد لي زاشا هادشي اللي دار يعني لو فون كوميرس لو موبيلي لو مارشانديز راه لو كوميرسون روتير لارجون دو لا بنك يعني نحسب هذاك المونطون اللي خدام البنك حيت لا بنك في الاول كانت عندنا 140000 درهم من بعد ولات عندنا 42000 وداك الشيء اللي روتيراه من لا بنك استعملوا في هاد لي زوبيراسيون Donc, on va nous par ordre de liquidité croissante. Donc, l'exemple reste le même. Commentaire, les postes fonds de commerce, donc avec les opérations institutionnelles, avec les opérations leaders. Les postes fonds de commerce, mobilier, marchandises apparaissent à l'actif du bilan. Donc, et emploi, qui est l'actif. Mais le poste banque diminue de 60 000 donc هادو هنايا هادوك الفلوس اللي روتيرا من لا بنك ديالو 60000 8000 30000 درهم soit au total un total de 98000 et le montant de la banque devient 140000 moins 98000 donc le reste هو اللي تيبقى لنا هنايا في لا بنك de 42000. Deuxième exemple, ce commerçant juge que son capital initial est insuffisant pour accroître l'activité de son affaire. Il effectue un second apport de capital de 50 000 dirhams en espèces au 20-12-92. Donc, هنا عطانا كون أن هذاك le propriétaire de l'entreprise باش انه يطور من لاكتيفيتي ديالو شاف بانه خاصو يزيد واحد الراس مال ديال 50000 درهم
Donc, en espèces, les ressources, راه هو رأس مال وفين حطها في لاكيس ديالو. Donc, خاصنا un nouveau bilan. Voilà, le bilan كيبقى هو le même من حيث هاد les opérations. وغنشوفوا أن le montant ديال 50,000 50,000 درهم اللي زاد كان في الأول حاط رأس مال ديال 100,000 درهم شوية ولا زاد 50,000 وهاد 50,000 حطها في لاكيس اللي كانت في الأول 20 ولات donc 70,000 dirhams. Donc, total, toujours reste le même. Au passif, le montant du capital a augmenté de 50,000 dirhams. En contrepartie, à l'actif, le montant de l'actif, donc, augmenté de la caisse de 50,000 dirhams. Détermination du résultat. Donc, avec l'élément اللي شفنا في واحد الطابلو ديال le résultat, donc نشوف كيفاش déterminer notre résultat. Le résultat de l'exercice est égal au total d'actifs moins total passif. Donc, الشركة قلنا toute entreprise راه كتخدم باش دير un résultat soit bénéfice ou perte. Donc, هي كتبغي أن دير bénéfice وكاين شي مرات كيوقع لها دي pertes. Donc, كيفاش نحسب كنجمع لو توتال د لاكتيف وكنقصو من لو توتال باسيف. هنا ما شفنا حتى تغيير حيت لونتربريز مازال مثلا ما بداتش لاكتيفيتي ديالها. دونك خاصهم يعطيونا ان اكزومبل اللي لو توتال هنا تيكون سوبيريور ولا انفيريور باش نسجل ان ريزولتا. Le résultat de l'exercice est égal au total d'actifs moins total passif. Le résultat est bénéfice, donc تتكون على شكل أرباح si le total d'actifs est supérieur au total passif et en d'autres termes, le total des biens est supérieur au total des dettes. Donc, هذا l'exemple سهل. Donc, l'entreprise تسلفات مثلا واحد المبلغ ديال 5,000 درهم. Donc, الغرض من هذاك السلف مثلا ديال 5,000 درهم انا كوم ان كوميرسون دونك خاصني نحقق واحد الربح. كنمشي كنوظف هذيك 5,000 درهم مثلا كنوظف ديك 5,000 درهم في ديك لاكتيفيتي في اي نشاط مثلا في داك النشاط اللي كديروا الشركه. من بعد يا اما نخرج بواحد الربح ولا نخرج بواحد الخساره ولا نقدر نخرج دونك بنتيجه اللي هي دونك يعني زيرو يعني ما ربحت ما خسرت. Le résultat est perte si le total du passif est supérieur au total d'actifs. Donc داكشي اللي تسلفت وجمعت مثلا درت لاكتيفيتي ديالي وما وصلتش للتوتال داك التوتال داكتيف ديما بقى اقل من التوتال باسيف. Ou le total du capital et des dettes est supérieur au total des biens. Donc, si le résultat est bénéfice, il s'ajoute au total du financement permanent sur le capital. كيف ما شفنا داك l'exemple كنلقاو لو كابيتال كنلقاو تحتو لو ريزولتا. دونك كانت سواء بينيفيس سواء ريزولتا نيجاتيف راه ال سو روترونش يعني دونك الريزولتا كنقصوها من لو توتال دو فينانسمون باش ديما يكون عندنا واحد ليغاليتي. اكزامبل دابليكاسيون. Donc, في هاد لا دات دوني لو بيلون دون انتربريز كومبرون لي زيليمون سويفون. دونك عندي واحد لو بيلون بهاد لي زوبيراسيون. عندي لو كابيتال كاينه بوين دانتيروغاسيون يعني خاصني نعرف شحال لو كابيتال لو فورنيسور. دونك نبريزونتي لو بيلون ديالي من بعد دونك ما بين هاد لا دات وهاد لا دات لو بيلون دو سيت ميم انتربريز كومبورت لي زيليمون سويفون. دونك الشركه مشات مثلا دارت لاكتيفيتي ديالو خدمات وغادي نشوفوا واش دارت ان ريزولتا اللي هو بينيفيس ولا دارت اون بيرت. دونك هما لي زيليمون ديالها عندنا لو ماتيريال لو موبيليي مارشانديز كليون بنك لا كيس فورنيسور ان امبران دو 8,000 درهم. بريزونتي لو بيلون. الوغ هذا لو بروميير بيلون. البروميير بيلون في لا دات الاولانيه دونك غادي نسجل هما لي زوريجين دو فينانسمون هما لي زومبل اللي دارت بهم. دونك واحد لو توتال ديال 44,000 درهم. دونك من بعد في لا دات الثانيه زادت دوطخ اوبيراسيون. دونك هما هادو
دونك عندي لو ماتيريال الموبيلير ملي حسبت لو توتال دونك تزاد ولا نقص على الاولاني. في الاول كان عندي لو توتال هنايا 44000، في اخر العام مثلا ملي دارت لو بيلون ديالها لقات 42000. دونك هنا حتى هاد لو توتال خاصو ينقص، حيت عندي لو توتال اللي كان في الاول ديال 44000 وغادي نقص واحد المونطون ديال 8200 درهم ديال اش ديال ريزولتا بيرت، خساره سجلتها لونتربريز. دونك التوتال داكتيف هو هذا، التوتال دي باسيف دونك 51000. دونك هنايا علاش تبدل لو توتال ديال باسيف اللي في الاول كان غير 44000؟ دونك في لي رونسينيومون عطاوني ان لونتربريز دارت واحد لومبران هو ب 8000 درهم، واخا زادت واحد لومبران 8000 درهم دونك لونتربريز ما قدراش ان دير ان بينيفيس، مسجلات ان ريزولتا اللي هو ديفيسيتير دو 8200 درهم. دونك باسيف اللي هو 51000 supérieur à l'actif, d'où le résultat est une perte. Maintenant, on passe à la deuxième séquence. Donc, la première séquence, il y a le bilan de l'entreprise. La deuxième séquence, l'analyse comptable des opérations de l'entreprise. Donc, donc les opérations اللي كدير l'entreprise غنشوفوهم من واحد المنظور اللي هو donc comptable. مثلا فاش قلنا ان لو باسيف والاكتيف سو سون دي كونسيبت ولا دونك هو ان لونغاج كي بيغمون كونتابل. دونك غادي نعرف مثلا علاش سميتهم اكتيف علاش سميتهم باسيف ونكتشفوا d'autres termes. L'enregistrement comptable s'effectue en termes d'emploi et de ressources. Donc, في الواقع ce sont des emplois et des ressources. ولكن ملي كنبغيو نديروا ليهم l'enregistrement comptable كنوليو نهضروا بان لونغاج un autre langage اللي هو passif et l'actif. Donc, tout ce qui est ressources, c'est passif, tout ce qui est emploi, c'est actif. C'est-à-dire l'origine de l'opération et comment a été utilisée cette origine de financement. Donc, les ressources, l'origine, ou comment utiliser, ce sont des emplois. Donc, les ressources de financement, on entend par ressources de financement les moyens qui ont permis la réalisation des opérations. Maintenant, donc, par ressources, les moyens qui ont permis. Yani, wesh, درتي ان بروبر كابيتال، مثلا حطيت واحد راس مال، ولا ان درتي واحد الكريدي من لا بنك، ولا مثلا لي فورنيسور عطاوك السلعه. دونك لي مويان شنو هما الوسائل اللي يسمحوا لك انك دير ديك لوبيراسيون. ولي زومبلوا دي ريسورس دو فينانسمون par emploi on désigne l'utilisation qui a été faite de ce moment. Par conséquent, comptabiliser une opération revient à préciser le moyen de l'opération, c'est-à-dire la ressource, et à montrer comment cette ressource a-t-elle utilisé, c'est-à-dire l'emploi. Donc, ديما في la comptabilité كنهضر على شي حاجه ressource و l'utilisation de la ressource. Donc, فين استعملت هذيك la ressource, donc l'emploi. Exemple, achat de matières premières en espèces pour 20 000 dirhams. Donc, l'opération هي l'achat de matières premières. L'emploi راك شريتي. دونك شنو هو لا ريسورس؟ هي اون اسبيس. دونك خلصت بلاكيس 20000 درهم باش انني ندير لاشا ماتيير بروميير. دونك ressources, voilà l'emploi. Une application. Pour commencer son activité commerciale, le commerçant Hilal a effectué les opérations suivantes. Apport d'un local commercial d'une valeur de 200 000 dirhams et d'une somme déposée en banque de 130 000 dirhams. L'acquisition par chèque bancaire. Donc, c'est un ensemble d'opérations. Donc, le travail demandé, c'est analyser toutes les opérations effectuées par l'entreprise en termes de ressources et emploi. Donc,
sous forme de tableau. Ressources emploi. غادي ندير واحد لو طابلو ونبين pour chaque opération